الخير عليكم الزلف لون. اليوم ندير لكم تشارك العريان على طريقتي ايضا، ان شاء الله تعجبكم. عندي كيلو فرينه toujours مغربله، عندي sachet تاع la levure، عندي كاس سكر glace كيلت بهذاك تاع 240 millilitres toujours هكذا. نزيد هكذا كيس تاع سمن دايب وبارد، نزيد واحد، donc عندي جوج كيسان تاع السمن وكيس ونص كيس تاع الزيت، نص كيس تاع الزيت. درت كيلو فرينه، paquet la levure chimique، كاس سكر، جوج كيسان تاع السمن ذايب وبارد، نص كاس تاع الزيت هكذا. نزيد الزيت تاع ال citron، ما كانش la vanille toujours، ما كانش la vanille. هكذا نعاود لكم المقادير. كيلو فرينه، جوج كيسان تاع السمن ذايب وبارد، نص كاس تاع الزيت، paquet la levure، zeste تاع ال citron، كاس سكر glace. هاد عباد القبايلي. كيلو الفرينه، سين كيسان السمن يفسين ذا رنو ياساس قلب بير الزيت، paquet la levure chimique، الكاس السكر glace، وحيد zeste ال citron. هاتا هي la recette. هاتي نجمعو هكايا، نبسوها bien، لازم تتبسس مليح هكذا. voilà دوك نجمعوها بالماء والمزهر. voilà نديرو الماء والمزهر، نجمعو العجينه هكذا، نجمعوها نخليوها ترتاح ومن بعد نوليو نشكلوها. خواتي غير la pâte تاعي تاع تشارك العريان كيفاش جات، ها شدت شده روحها، elle est maniable، تقدري ديريها كيما تحبي هكذا. هاد la pâte نشارك العريان ماشي ثغال. وزنت les boules toujours 30 غرام كامل تشاركني مغبر. هذا سنت قومت كان رمي la farce ندقلاو، مثلا la farce toujours 10 غرام. ويتراو بكري toujours لاشكاط البلاستيك، الا toujours تسعون الميزان. voilà sinon كي على الميزان عينها ميزانها، يعني معليش لو كان تشريو ميزان. هكذا نقول les stagiaires تاوعي من قبل، نقصوا الماكياج، نقصوا ال flexi. voilà نبدا نشكل لكم تشارك العريان. نديروا لها هكذا كيما une toupie هكذا، لازم تكون هكذا. نحلها نعطي لها la forme كيما مثلث. ها تنخدم من triangle. voilà هات درت la forme تاع ال triangle. عندي الجريوره هكذا، juste هكذا برك، ما تنحيوش بزاف la pâte، juste ديروا juste la forme تاع ال triangle. نديرو la farce هكذا، ما توصلوش les côtés هكذا. نبداو ها هاوليك التشارك تاعنا، هاوليك voilà هاي التشارك تاعي. ندير لها عندي بيضة كاملة، انا ندير البيض كامل ما ندير حتى حاجة كيما زمان. ها شوية درت البيض، ندير لها داخل البيض هكذا، نديرها بالكاوكاو effilé. اذا ما عندك كاوكاو خشين معليش، انا نحبو هكذا بالكاوكاو effilé، تجيني الحبة شابه هكذا. voilà نزيد لكم وحده شوفوها. voilà نزيد لكم وحده. voilà هكذا. ديروا la forme تاع ال triangle هكذا بيديكم هكذا برك، هكذا ها باليد برك ديروا la forme تاع ال triangle. ها exprès درت الفيديو تاعي طويل باش تشوفوا الطريقة. هكذا هكذا ها شوفوا هكذا. بعد ديروا هكذا هكذا برك، juste نمدولو la forme برك. ها voilà هكذا. هادو ما ترميهمش. نعاود هكذا ندير la farce تاعي. بعد تسكميها في الاخر، تسكميها bien. هاي لك هاي la forme تاعها، نديرها في البيض. هكذا voilà نديرها داخل كاوكاو effilé ولا les amandes effilées. واش عندك حاجة اللي تخرج عليك ديريه. تقدري ديري كاوكاو grossièrement moulu هكذا. voilà voilà هاي التشاركه تاعي. حتى هذا لازم يبات، ديرة هكذا. خليه au moins 6 سوايع يحكم la forme تاعو، ومن بعد طيبيه. نروحو نطيبوه ومن بعد نوليو نشوفو في الطبق تقديم. هاي التشارك العريان تاعي كيفاش جا، هاوليك هاو كيفاش دار الداخل. نقسمها لكم تشوفوها. ها voilà ان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش تبارطاجيو، تديروا اشتراك في القناة. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.